اطلع. امبارحه كانت فكرتي اني اروح على المول، يا ريت ما طلعت بهالفكره. ليش؟ لانه ما حدا اشترى شيء. لسه لانه okay. ما حدا شو؟ wait، انا شو سمعت؟ ولا شيء. bro، انت next month حبيبي. I don't care about the world. انت next month. No care about the world. بدك تعملي رموشك؟ You ate. نشوف الاغراض. okay، حنعمل هون. Hermes. ايه، ارماس. جابت لك الك كمان. اول شيء هي. تعال. انت so انا دخلت قلت عندي شيء طلب بدي اعمله. شايفين كيف بجيب لكم، بجمع لكم كل العيله. ايه ايه ايه. هاي جلال برسمه، ما بعرف. wow. جلال، لا، وين جلال؟ انا جاي اسال. كوزي. ليه الفرق بيني وبين نارين؟ وين جلال؟ وين جلال؟ بس سوسة ما شاء الله شو صح، جايين نحن. شايفين؟ اول اول مرة شيء بحياتي انا اسمر مني. صح؟ okay، اول شيء جبته هو، لا، هي رح اخليها لبعدين. لا لا لا. بس أنا لا، بس هي أنا رح والله اخليها. بس. بدي reaction، بدي reaction please، بدي reaction. هاي ما اتوقع انه fake reaction، اتوقع عن جد. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، دخلت على ارمس، انا كان بدي shoes او شيء، ال loafers، ال slippers، الهاي، بس بدي شيء يومي. فدخلنا وطلع لي أربعة وحطينا وشلنا وهي، وضليت محتارة ما أخذت شيء. فبالأخير قلت له إنه بس بدي size أكبر بنص نمرة. دخل جاب لي shoes كليا مختلف، وقلت إنه منيح ضلينا لآخر شيء، ضلينا يمكن شي ساعتين. أول شيء هو كان منيح يعني ولا لا؟ ايه. okay. بس أول شيء كنت كان بدي إياهم هن هدول. Nice، الله اللي عليكي. هن كمان يوميين. طب هذا على شو بتلبقي bro؟ هذا يومي. يعني على بنطلون جينز هيك، بلوزة يعني؟ ايه، يعني يومي عادي هيك باخده. okay. وبيلتبس عندي اللوبيتون من هاي كمان بس بيج. صح. فعندي بيج هلا وعندي ابيض. okay. فاخذت هاي كثير حلوه. شو؟ بتعرفوا شو صار؟ بعتت هاي لأوسي ووحدة تانية اللي هي هي، فما رد علي، جبت التنتين. ما انت عارف انه لا. بتنفتح هيك؟ ايه. خربت. bro، بتعرف عم اشوفك. okay، اشوف الثاني، شفناها. لك هاي انه افرجيك اياهم اثنيناتهم جنب بعض. تفرجيني فرد اليسار؟ ايه. okay، في فرق. هات. شوفوا guys ما احلاها. هيك، وكثير بحب انه فيها ال gold details هي. yes. فاهم. وايد موفقة بهي bro. هي اول وحده. هاي رح طيب. فرجيكم الثانية، الثانية كأنه شو هي؟ نعمل عملوها تقييم. الي. بس نعمل تقييم على هاي. هاي خلص 10. Guys، شيرين ما تنقي شمال. Okay guys، استنى. Spidey. Okay guys، استنى اغراضي. Okay، الشيء الثاني اللي جبته هي، نعمل share و reaction عليها. هاي مبينة انا يعني كأنه شو معمولة الي. اللون، اللون guys، اللون. لا لا، يمكن ما عم بيشوفوا اللون. لا، بين كثير حلو. الله عليك، wow. فكان في مثلها بهاللون بس من هي، بس شو المشكلة كانت انه هاي silver فما حبيتها. في مثل هاي غير لون، بس القماش اللي إلها ال material كانت جلد اتوقع. شو الالوان؟ فهي طلع لي اللون هاد، الموديل هاد مع ال gold. بتكوني ب كوم صح؟ فوق هيك صار قميص هيك بولو هيك مثل هذا لابس. انت لازم تروح. هاي صار لها، هاي اتوقع ترتفع الى المرتبة الاولى من ال your best shopping شيء اشتريته. شو اسمه؟ شو فهمت شو الجملة؟ Yeah، ما فهمت فهمتها. عليك. إيه. Best، لا best، لا ما بعرف، نسيت. Best item انا اشتريته best من item فترة. Bought. ايه. Yeah. ف yeah. هاي كثير حلوة، حبيتها كثير. كمان. اللي بعده، اللي بعده صغيرة هيك. شو هي؟ Cufflink bro، ما في داعي يعني. It's cute. شوف. شيرين. شوف شوف شوف، استنى شوف، so cute. شو؟ هاي اخذتها لحتى بس هيك البسها daily واحطها على my new stack. So بتجي فرجيهم ال details عليها، شوف. اللي هيك. انا بفكر صبية، في عنا هالقطعه خصوصي بس لإلك، بس لإلك، مخبايه جوا المحل، ما بدنا نبيعها، ما بدنا مصاري، بس لإلك خص نص. كنا عم نستنى تجي، ما بنطلع لها ولا حدا لانه ما بدنا نبيعها، بس لانه انت special. حلوة والله، nice. Special. Nice، حبيت. حلوة صح؟ Yeah. فهي البسها هيك بس بضيفها على يا حرام شو نحيفه. لكي شو cute. شوف هيك. Guys، بموت بايدين اخواتي البنات وايدين شهد، هدول الصغار هون، يا حرام يعني. يعني شو بسعوا شغلات فيها العظم والعروش هون سعان، مستحيل شو cute. حتى شهد عندها هيك؟ ايه كمان هيك فيها. لانه نحن بنات يعني ما بنقدر هي تكون هيك. اشوف اللي الك. يعني عادي، منيح منيح منيح. شو هالفرق؟ انت سمرة كمان برونو؟ ما بعرف. Anyways، اشوف شو كمان. So هيك. هي هي. كثير حلوة الصراحة. This is so nice. مو هي؟ كثير حلوة. مو جوي صراحة. شوفي bro جوي. Bro. Bad boy ازعر. هيك انسى هون، انسى هي ما حتبين، انت يمكن لهسه منشان هي. هي ما حتبين لانه انت رجلك كلها هون. فبيجي الجينز او اي شيء حتلبسه طويل لهون. بس جينز كاشف ولا غامق؟ قد ايه نمرتك انت؟ So cute. هي اخذتها 37. مثل النصوص، okay. ف it's cute. Next. حبيت. بس شو كمان next؟ 36 bro. طلعت وانا هيك ماسكه راسي طلعت. راضي وينه الساعة اصلا؟ فوت على الطريق.